السورة التي لم ينزل مثلها في التوراة ولا في الإنجيل ولا في الزبور ولا في القرآن. ما هي السورة التي لم ينزل مثلها على نبي من الأنبياء قبل سيدنا محمد، ولم تنزل في التوراة، ولم ينزل مثلها في الإنجيل ولا في الزبور، ولم ينزل مثلها في الفرقان قبل أن تنزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ هيا بنا نتعرف على السورة التي نزلت من باب لم يفتح في السماء قبل هذا اليوم، ونزل بها ملك لم ينزل إلى الأرض قبل اليوم. أحبتي في الله، هذه السورة الكريمة المباركة هي سورة الإعجاز القرآني، إنها سورة الفاتحة، تلك السورة التي تحكي صفات الحق سبحانه وتعالى، وتبين لنا أسماءه الحسنى، وتبين لنا معالم العقيدة الصحيحة، وتشرح لنا الأخلاق الإسلامية في وسطيتها وتسامحها. إنها سورة الفاتحة، تلك السورة التي عندما تقرأها تقرأ التوراة والإنجيل وتقرأ الزبور وتقرأ القرآن من غيرها. تلك السورة إذا قرأتها فكأنك تدعو بكل دعاء الأنبياء والمرسلين، هذا الدعاء الذي جاء في التوراة والإنجيل والزبور والقرآن. تلك السورة إذا قرأتها فقد ذكرت الله بذكر أنبيائه الذين نزل عليهم التوراة والإنجيل والزبور والفرقان. تلك السورة هي الفاتحة، هي أم القرآن، فاتحة الكتاب، هي المنجية. تلك الفاتحة هي الكافية، لأنها تكفي ولا يكفي عنها غيرها، ولأنها شرط لصحة الصلاة، فالمسلم يقرأها 17 مرة في صلاة الفرائض كل يوم. تلك السورة يقول عنها نبينا صلى الله عليه وسلم: ما نزل مثلها في التوراة ولا في الإنجيل ولا في الزبور ولا في القرآن، السبع المثاني والقرآن العظيم الذي أوتيته. هذه السورة يقول عنها نبينا صلى الله عليه وآله وسلم: نزل بها ملك لم ينزل إلى الأرض قط، وفتح لها باب من السماء لم يفتح قط، فنزل على رسول الله وقال: السلام عليك يا رسول الله، بشارتين عظيمتين أوتيتهما لم يؤتهما نبي قبلك، فاتحة الكتاب وخواتيم سورة البقرة. لن تقرأ حرفا منها إلا أعطيته، يعني أنك لن تقرأ سورة الفاتحة بحرف منها إلا وفيه نجاة لك، وفيه فتح لك، وفيه عطاء لك. إذا قرأت الفاتحة قرأت كل الكتب السماوية، إذا حفظت الفاتحة حفظت كل الكتب السماوية. إذا قرأت الفاتحة وحدت الله، إذا قرأت الفاتحة عرفت الأخلاق، الحمد لله والحمد لله صفة ما أعظمها. إذا قرأت الفاتحة نمت هادئا، لأن الله مالك يوم الدين وهو العدل سبحانه وتعالى. إذا قرأت الفاتحة قلت: إياك نعبد وإياك نستعين. أيها المسلم الكريم، سورة الفاتحة قال الله في بدايتها: الحمد لله رب العالمين، لأنها دستور الإسلام الذي يجمع العالمين كلهم ويكن لهم وينشر بينهم الحب والسلام، فهو يخاطبهم باسم نعم الله التي أغدقها الله عليهم، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. أقبل أخي واقرأ سورة الفاتحة، فإنها المنجية،
وهي الكافية وهي الشافية وهي الواقية وهي أم الكتاب وهي فاتحة الكتاب وهي أم القرآن. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.